نحن ثرنا في حياة أو ممات. شحال مليحة تكون حافظ قساما، surtout تكون حافظها. الحاجة الأولى لازم يديروا، لازم يحفظوا قساما باش يحفظوها ويفهموها، لازم باش تعطيهم دخلهم في الماتش. وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. عباك هادو نهار كنا حنلعبوا لهم Côte d'Ivoire، كنا داخلين عباك فيهم كاع جميترات، كنا داخلين وزعما نعرضوا، حنا زعما بدينا نعرضوا، انا هكا ظهري معوج، الاخر بالناصر فيه نص متر، عباك قد منهم هما. خزرت انا غير درت هكا من اللور، لقيت مورايا بالناصر، ومن بعد جا جايز والناس زعما ملي يعرض والناس عباك فغزر فيه كيسي باكايوكو، وعباك كاع صحاح ما تفهموا لا gaucher لا droitier، يتلفها لك. والله غير نضحكوا برك، والله غير نضحك، نضحكوا ونقصروا، واحد ما تزعفوش.